أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. ما شاء الله. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ما شاء الله ما شاء الله. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ما شاء الله ما شاء الله. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما شاء الله ما شاء الله. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. الله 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 الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ما شاء الله ما شاء الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ما شاء الله ما شاء الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. هذا ما شاء الله. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. ما شاء الله. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. ما شاء الله ما شاء الله. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.